بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مساكم الله بالخير. اليوم الحلقة الثالثة من مسيري مع الرحال الأمريكي باول سالوبك. طبعا أنا كنت مسير والآن مخير. أعطيت الرجل كلمتي ولن أتراجع. فلما وصلنا المملكة وصل متأخر وكانت درجة الحرارة 50 وقيض. حاولت معاه بلطف، قال أنا لازم أمشي لأني تأخرت كثير في جيبوتي في مشروعي. الخلاصة عرفت أني راح أمشي وعرفت أن العملية راح تتأثر معي، فمريت صيدلية وأخذت الحزام البطني والظهري تبع الحوامل وشديت بطني، لأني كان أكثر ما خفت منه شيل الجعبة حقيبة الظهر وأغراضي فيها وقطع الجدة. طبعا مع المسير بدأت تفتق معي العملية، حصل لي فتق في مكان العملية، ولكني سكت ولم أبلغ الأمريكي أصلا من البداية أني أنا طالع من المستشفى وسويت عملية حتى لا يظن أني أنسحب. الخلاصة بدينا نمشي من الفجر والركايب تتبعنا تتلانا ورانا محملة بأكلنا وشربنا وأنا وياه نمشي. هذاك اليوم كنا نمشي الظهر، وأول يوم يمكن مشينا من الفجر إلى الساعة 8-9 بالليل. أنا ناسي الآن ما يقارب 65 الكيلو. فأثناء ما كنا نمشي الظهر قلت يا باول أشيلك ولا تشيلني؟ قال ما فهمتك. قلت هذه عندنا في التراث العربي قصة مثل وافق شن طبقة، وأعطيته القصة ومعانيها. فعندنا أشيلك ولا تشيلني، إذا تعبنا في المسير أشيلك ولا تشيلني. واحد منا يبدأ يشيل خويه بالقصص وبالقصيد وبالحدى، هذا سوات الأولين. ففرح جدا وقال أنا اللي بشيلك. قلت تفضل. قال سنة من السنين كلفتني مجلة الناشونال جيوغرافيك أني أسوي موضوع في المكسيك، وكان موضوعي هذا الصحفي في منطقة بين الجبال ما تصل السيارات. فيقول تمرنت واكتسبت لياقة وجهزت لي جعبة حقيبة الظهر، وصلت بالسيارة إلى أقصى ما تصل السيارة وخليت السيارات تروح، ونزلت على رجلي وبديت أمشي، ومشيت مسافات طويلة لعدة أيام إلين وصلت المنطقة الجبلية هذه. يقول المشكلة نفس الشيء، كانت المنطقة هذه أنا جيتها وقت صيف، وغلقت موضوعي. يقول صورت الجبال هذه وصورت المنطقة، والمنطقة غير مأهولة ما فيها بادية ولا في أحد، وقررت الرجوع. لكني فوجئت، أنا كنت أتوقع يقول إني بلقى بحيرات أو بقايا مياه، أو ما وجدت شيء. والموية اللي معي اللي أنا شايلها في الجعبة وشايل حسابي لها يقول انتهت بالكامل. يقول مشيت أول يوم من الصباح الباكر إلين غابت الشمس وأظلم الليل، ومشيت اللي أستطيع، وبعدين وقفت ونمت. وثاني يوم مشيت من الصباح إلين أمس الليل، لم أجد أي مصدر للمياه. ثالث يوم يقول مشيت بدأ الإنهاك يتعبني، بديت أحس بالدوخة. يقول إن الله رزقني بهاك البركة، بركة مياه اللي احنا نقدر نسميها زلتة. يقول لقيت لي بركة مياه زلتة فيها الصحراء، فيها مياه خضراء لها رائحة عفنة، وكلها فيها قشريات ودغاليب تلعب. ويقول هذه كلها ما هي المشكلة، لكن المشكلة أن في زاوية الماء هذا الموية هذه طبعا بواقي مطر. يقول فيها الله يكرمكم كلب ميت متعفن في الماء. يقول أنا كنت مسير لا مخير. يقول أنا هلكت من العطش أبى أموت. نزلت الجعبة من ظهري، حطيت لي قطعة قماش على الماء، صفيته شوي وأخذت منه وعبيت عندي في براد، حطيته على
الدافور النار. يقول خليته يغلي وخليته يغلي وخليته يغلي إلين غلى عدة مرات. قلت هالحين أكيد الجراثيم والبكتيريا حسب ما نعرف 100 درجة فهرنهايت أو مئوية، 100 درجة مئوية كفيلة بقتل كل الجراثيم والبكتيريا. يقول نزلت البراد وأنا من العطش أبغى أموت، وصلت لمرحلة الظمأ أعلى من العطش. يقول وخليته يبرد شوي وقمت أشرب منه، قمت أشرب منه. يقول يوم شربت الموية هذه يقول أنت عاشت ورجعت الروح في جسمي. يقول شلت أغراضي وشلت جعبتي وبديت أرجع أمشي أخذ الاتجاه صحيح. يقول يوم أخذت وأنا أمشي، يقول أول ما تغير النظر عندي شوف، يقول بدأت تجيني الزغللة وتداخل الصور وتداخل الأشياء، وبديت أحس جسمي منهك، بديت أحس قواي تخور. وبعدين يقول لاحظت إن جلدي تغير لونه. يقول شديت على عمري. يقول يوم أخذت ولا ما عاد أستطيع أمشي وطحت في الأرض مغشي ومغمي علي، أغمي علي. يقول يوم أخذت شعرت بيد إنسان تمسكني من حلقي ومن تلابيبي وتجلسني. قال يوم جلست يقول يا الله فكيت عيني. يقول يوم طلعت ولا ذاك الشايب يمكن في 80 والله يكرمكم، يقول معه شايب قروي ومعه حمار. يقول سألني باللغة الإسبانية أنت من أنت وش جايبك هنا؟ يقول أنا أتكلم إسباني. يقول قلت له بسرعة أنا باول سلوبك من الناشونال جيوغرافيك الأمريكية، وأنا مريت لي على بركة موية وغليت الموية وشربتها وما أدري وش حصل. يقول هذاك خبري بالدنيا، رجعت في غيبوبة. يقول أخذت في غيبوبتي. يقول وبعدين ما حسيت إلا حاجة تقطر في فمي، حاجة موية ساخنة. يقول يد فاك حنكاني واليد الثانية تعصر شيء حار في فمي. يقول فكيت عيوني يا محمد. يقول نظرت في ذيك اليد اللي تعصر نباتات مغلية في فمي. يقول يا محمد أجمل يد شاهدتها في حياتي إلى الآن. يقول شديت عمري ورفعت عيني. يقول يوم شفت وجه البنت، يقول بنت مكسيكية قمة في الجمال. يقول في يدها مجموعة من النباتات المغلية برية، يقول وتعصرها في فمي وفاك حنكاني. يقول جمعت قواي وقلت لها أنا وين وكم لي عندكم ومن أنتم؟ قالت أنت لك عندنا هذا 3 أسبوع، وأنت لك الآن 3 أسابيع عندنا مغشي عليك في غيبوبة، واليوم أول يوم في 3 أسبوع تفك عيونك وتبدأ تتكلم، وأنت الله كتب لك عمر. حظك أبوي هو الشايب الطبيب الشعبي والطبيب الطب البديل اللي الحين يسمونه الطب البديل، والطبيب أبوي هو الطبيب الشعبي اللي يعالج أهل القرية. وأبوي علمني يقول الكبد عندك مات وقف وكنت تموت، وأبوي يوميا يطلع الله يكرمك بحماره يروح للغابة ويروح المناطق الصحراء ويدور لك نباتات برية ويجيبها ونغليها ونصب في فمك عشان الكبد عندك يعيش وتعيش مرة ثانية. وانت الآن عندنا في المزرعة. يقول أنا في هالكلام أبوها جاء، يقول يوم شافني أتكلم يقول فرح شديد، وقال لي أهلا باول الله كتب لك عمر. الموية اللي شربتها فيها فيروس، هذا الفيروس ما يموت 100 درجة مئوي. الفيروس هذا اللي دخل في جسمك ضرب الكبد عندك، وهذا ما يموت إلا في المختبرات الطبية. هذا ما يموت إلا تحت 300 و400 درجة مئوية. ودافورك هذا ما يعطيك الحرارة العالية هذه، أصلا وصلت الحرارة العالية هذه الماء كله يتبخر عليك، لكن الله كتب لك عمر. يقول يا محمد جلست عندهم وطبت، لكن المشكلة قلت وش المشكلة؟ طبت. قال المشكلة أنا حبيت البنت هذه ولا عاد أبغى أروح ولا عاد أبغى غادر المزرعة ولا عاد أبغى غادر المكسيك. فضحكنا، وكنت أنا وياه قطعنا مسافة على القصة هذه، وأنا جبتها هنا باختصار وساعدني باول وفعلا شالني مسافة.
فقلت له اسمع يا باول. قال نعم. قلت هذاك الوقت احنا طلبة في المدرسة العسكرية في الحرس الوطني، وكنا نطبق في منطقة الجفير والحريق، وكان وقت قيض وحر، وقسمونا حظاير، كل حظيرة عبارة عن 10 طلبة، وأنا كنت مع هذولاك المجموعة 10، وكل حظيرة عليها قايد، واحد من زملائنا قايدنا، وكل واحد من الطلبة على ظهره جعبة ومعه بندقية، ويفكونا في هالشعبان وفي هالجبال، ويعطونا أهداف ملاحية نروح نجيبها، نطلع الفجر ولازم نرجع قبل ما تغيب الشمس للمعسكر. الخلاصة يوم جينا وقت الظهر يمكن الساعة 1 الظهر ولا حنا يا 10 هلكنا. طبعا الدورة 62 وكل 10 مع شعيب، ما نشوف بعضنا ولا حنا مجموعتنا كنا في ذاك الشعيب في ذاك الوادي بين الجبال، حر شديد وقيض، وحنا صغار سن، اللي حصلنا شربنا مويتنا كلها، وقلنا لقايدنا ما عاد نقدر نمشي. شوفنا حل المشكلة، لا لقينا شجرة نستظل تحتها الظهر، ولا لقينا مصدر مياه، والدنيا جافة وقيض. من رحمة الله التفتنا ولا والله في أعلى ذاك الجبل فيه مغارة. قلنا يا شباب وش رأيكم نشد أعمارنا ونطلع الجبل هذا، ممكن تسلقه. نطلع الجبل هذا ونجي في المغارة وندخل فيها ونتبرد لين تخف الشمس، وبعدين ننزل ونواصل البحث عن الأهداف. مويتنا كلها غلقت من الزمازم. المهم طلعنا الجبل هذا، شدينا أعمارنا وتناخينا ونغني ونشجع بعضنا لين جينا في قمة الجبل ودخلنا المغارة. يوم دخلنا المغارة ولا ظلام ما نشوف، لكن المغارة هذه باردة ثلج، والله العظيم عندي كأننا وسط فريزر. يوم فرحنا بهالبراد وريحنا وردت عيوننا علينا وتعودنا على الظلام اللي في المغارة، وحنا ننزل جعبنا من ظهورنا. أثر المغارة هذه سبحان الله أرضها صفا، أرضها قطعة من الصفا، الحصى القطعة واحدة، وفيها حفر الصفات هذه، وفيها بواقي مياه من المطر. والله يوم فرحنا يوم لقينا المياه في الحفر هذه اللي في الصفات في قاع المغارة. واحد من خويانا جزاه الله خيرا شطنا قام ومعه ماعون وقام يدور على الحفر هذه على كثرتها، بعضها صغير وبعضها كبر الغضارة وبعضها كبر القدر، ولا المويه خضراء وفيها قشريات تلعب، وقام يدور على الحفر هذه ويجمع منها شوي شوي، انظف ما فيها من الماء، ويحط في ذاك البراد لين امتلأ. معنا دافور ويحطه على النار، قلنا خله يغلي. المهم غلا قلنا يكفي. معنا سكر ومعنا شاهي، وحنا نحط في البراد سكر وشاهي، نبي نشرب شاهي. المهم يوم انه طبخ الشاهي وزان، وحنا كل واحد منا يا 9 نجلس جنب بعضنا، كل واحد معه ماعونه مع كوبه، وخوينا هذا يدور علينا بالبراد يصب ذا شوي وذا شوي وذا شوي وذا شوي وهو شوي لين انتهى البراد. جيت انا اشرب الشاهي من كوبي. يوم شربته يا اخوان، اول شيء لونه اسود تقول حبر، ثاني شيء يوم قربته الفمي ولا ريحته مخنز، ويوم شربته ولا والله كأنه شربت سمك معفن من مطعم صيني مرم. المهم اني شربته من العطش، عطش وجوع. جلست ريحة السمك هذا المزفر، زفرت السمك اللي شربناه ذا الشربة ما هو بشاهي، في شنبي أذكرها جلست يومين ما تروح. يوم علمت باول ضحك، ولا أني بعد قطعت به مسافة، وبكمل قصصنا أنا وباول بكرة إن شاء الله. لكن الإنسان العبرة أن الإنسان يوم يعطش ويوم يجوع ينقلب إلى وحش، بياكل أي شيء بيشرب أي شيء، وبتحده الحاجة والموت والعطش والظمأ، يحتد على شرب أشياء ما يبغاها. ولكم تحياتي ودعواتي لي ولكم بالسلامة.